عند الرجل، اكلوا فلوسي واكلوا حقي وباعوني كاعهم وهجروني. والقعدة بيها زعاطيط بدون نفقة، وطالبت بحقي وما حد طلع لي حقي، واشتكيت ولحد هسه ما حد طلع لي حقي، وانضربت وعندي تصوير فيديو ولسه ما حد طلع لي حقي، عندي مكاتبات بيع وشراء بيني وبينهم وما حد طلع لي حقي، والوادم لاحقتني ما يعرفون يمشون يقولوا لهم يابا جا هاي الزعاطيط من ذابينهم براس هاي المرة ما تطوهم نفقة، لو ما تعرفون قدرتكم بس على زنيبة، يوميا مبلغين على حسابي، يوميا مطيرين حسابي يا زنيبة، جا بس انا تقدرون لي، بس انا قادرين لي، بس اني ذولاك ما تقدرون لهم. والله حظوظ عمي عند هالعالم. زينب شفتك بالزيارة؟ اي والله نفسيتي ترتاح من اروح لاهل البيت، ما حد يسمعني بس اروح لاهل البيت يطوني، من اروح لاهل البيت ما يقصرون وياي، يطوني بساع والله، والله العظيم يطوني اهل البيت، اول ما اروح لهم يطوني. ملاحظين انا خو دعوة رندة كانت يعني شو اسمه، رحت بعد عيني للعباس زرت عليه السلام، رحت للامام الحسين زرت، قلت لهم اريدها من الله ومن عندكم، والحمد لله والشكر ما طولت 3 ايام صلوات على محمد. اشكر الله واشكر اهل البيت ما قصروا، لان قلبي ابيض، قلبي نظيف، اتمنى الخير حتى العدوي، حتى عدو اتمنى له الخير. يا بعد حيل اموت عليك يا بعد قلبي زينب، غير الاسم خي غيرهن اذا باسمهن بس على زنيبه. بنات تخيلوا هسه اني يعني بالاحلام انه اني صار عندي بيت مثل البيت الطانية ابو جنة، بالاحلام، مو صحيح؟ وابو جنة الرجال يعني من كرمه وصدق هو واحد عراقي طاني بيت. تخيلوا هسه اني رب العالمين هم يرزقني ولن صاعدة سيارة من هاي السيارات العالية السود الحلوات. شو تقولون بعيدة عن رب العالمين؟ يلا قولوا شو تسوون؟ ها اكو ناس ذبتني بالسجين وشمتوا بي وقالوا حيل اعلاناتها راحت وبعد ما حد ياخذها اعلانات، بس شوفوا من ذبيت انا بالسجين صحيح اعلانات انقطعت، بس رب العالمين عوضني. ها رب العالمين يهدي من يشاء. ها شفتين؟ ها شفت اخو تخيل يصير عندي تاهو. ها تخيلن. هاي روح، هلا بيك يا عمرو، شلونك؟ بعد قلبي. أنا ببغداد. اي قلبي باكر بيش الساعة اطلع؟ انت هم عندك اعلان بالعمارة؟ انا اي انا بنفس اليوم اروح، انا ب3 هات الحين بغداد، كان اما ارجع لبغداد لان عندي عملية يوم الجمعة عقب باكر. يلا هاي هي. اكمل اعلاني واتانيك حتى نرجع لبغداد سوا، حتى تمشين على العملية. يلا هاي هي. هاي هي حبيبتي. ها هي هسه انا هم نايمة بالفندق، بس خيه ماكو لا ماي هنا لا شاي اكو. اي والله اريد الواحد يريد له مي عطشان، يريد له استكان شاي، شو ماكو. كل ساعة اقول اطلع للامام، هسه عادي واحد يطلع للامام؟ عندي عبا مال صلاة. بس خيه خاف اروح انا وخاف اتيه الفندق، انا ما اندل هنا. والله ما اعرف اسمه. حجزت لي صديقتي هي وزوجها خطيباتي، انه حتى جنسيتي بقت بالفندق، خاف اطلع للامام يقول له جنسيتك هويتك هاي، يعني جنسيتي بقت بالفندق. ايش ما يدريني. ماكو تليفونات هنا، غرفة فارغة. اي شلون اسد الغرفة؟ البنية نايمة عيفها وحدها، خاف يجي احد، هاي ما اقدر اعوفها وحدها بالغرفة. بس انا وياها، اي هي انا وياها بنفس الغرفة وزوجها بغير غرفة. نايمة خطية ما اريد اقعدها. ام هبه انا من اغير مكاني عيني ما تاخذ نوم، ما ظل حوص حوص، ويا من اروح ويا من اسوليف. ام هبه عليك الله من تفتحين بيت اريدك تناشدين لي حقوق الانسان، تقولي لهم عمي زنيبه انظلمت، هسه انا شنو ذنبي فوق فليسات الماخذين هين، وراح اسوي عمليه رجلي واوراق عندي ببيتي بايعيني بيت ومقفصين علي. ام هبه تناشدين لي بلكت الله يسمعون صوتك. اي شكرا يا عمري. اي والله بلكت الله يسمعون صوتك. ناشدي لي ام هبه، يعني انا فوق فليساتي كاتلين وهسه رجلي راح اسوي لها عمليه وهو ظل حر طليق. عليك الله انا حبست على مود كلام، هو حر طليق كل شيء ما عليه. يا صديق كذب عمي، يا والله عمي لو فاشخت لي واحد بطابوقه هسه تلقيني انا رايحه. والله حظوظ عندها الواد بلؤي. عليك الله ما يبيعون هنا حظ ببغداد، وين يبيعون هذا الحظوظ؟ وي والله ما عندنا حظ، لا ويا القرابه لا ويا الرجوله، هاي النسوان الرجوله تتنوع على حلوكها، احنا ماكو. اي والله، اي والله، لا اي والله هاي النسوان تلعب جولات للصبح ما حد يحكي عليها، وانا كل ساعه مطيرين حسابي، كل ساعه مطيرين يركضون وراي بعربانه ام المطي. ما يحاكوا لين عندهن حال، والله عندهن حال. اي بس زنيبه. اي والله، اي والله لا ماخذه ولا مطيه، هيك انحرمت من فريخاتي. ايوه اي والله حسبي الله ونعم الوكيل على كل واحد اذانا، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. ان شاء الله شايفين من واحد يحسب عليكم ان انتم تنامون، اكو رب ما ينام. اي والله اكو رب ما ينام. اي والله اقول لك نارو وين بيتها؟ يقولون نارو تريد تشوفني، وين بيتها؟ اريد اروح لها. يعني باكر. اي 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 عندك رقمها؟ شو ما انا عندي كان الانستا مالتها، بس هسه ماكو، ما تجاوب. ما يمكن ما عندها جهازها، ما ادري شو. انستا كانت عندها مالتها، كنت اخابرها على انستغرام. المتابعين يقولون من جت لبغداد، اذا جت بغداد اشوفها، اريد اكل انا وياها سميتشات، نقعد انا وياك ام هبه نفتح live انا وياك ونارو وناكل سميتشات. منين اجيب رقمها ام هبه؟ روحي سألي انت، بلكي الله لا اعرفك تحصلي لي رقمها. اي بلكت الله تطب لك وحده منا منا تعطيك رقمها، خلينا نروح نقعد انا وياها باكر كم الاعلان، نجي هنا لبغداد نحط لنا سبيتشات وناكل بيهن انا وياها وانتي. هاي هي قلبي. اي ان شاء الله اجي الصبح اطلع ورا اذان الصبح واصعد للعلاوي، لو الهاي من العلاوي اصعد. اي يلا هاي هي، هاي هي، هاي هي، هاي هي. يا عيني ما تاخذ نوم، واريد لك شاي والبنت نايمه. هاي يسلو قاعده اخذتها ونزلنا، ماكو. صديقتي من الديوانيه. يا تجين تسوين مثله؟ حلو صدق؟ ها عليك الله. اقول لك ام هبه، ام هبه، انا ما عبالي يجينا اعلان. يعني انا جيت ويا صديقتي تسوي شعرها وجينا نسوي شعرنا سوا، وهي يعني اجت وجينا قلنا سوا. تالي انا جان اعلان بالعماره، وهذا ثوبي لابسته اليوم وراح اظل لابسته باكر، اروح بيه للاعلان وارجع عادي. ما جايبه هدوم عادي لو فشله. يعني برايش يحمض. جاوين وين شو اسوي له؟ اقول لك ايش يحمض؟ ايش بيك انت؟ الصبح اشتري لي معطر منا، حتى عطر ما جايبه. لا ولا اشتري عطر، احط من عندك. ام هبه بس انا ما بي جيفه، عليك الله انت مو دوم تتباوسين وياي، شفتي يوم بي جيفه؟ لان انا مو خبيثه ام هبه، انا مو خبيثه، ما يصير بي جيفه. اي والله يعني انت تعرفين اكثر شيء، انا مو نايمه يميك ما اجيف لان مو خبيثه. اي والله كم مره جينا ببيتكم هم يوم شفتيني جايفه؟ لا عمي ما بيه شيء. هو البسه، هو عادي ظل لابسته اليوم قبل اني جاهل يتوسخ الثوب، اليوم راح البسه وباكر اطلع بيه للعماره. هو لابسه نفس الثوب الماروني سويت بيه اعلان. ليش مو بيه فشله؟ اجيت بيه وافتريت بيه وراح انام بيه، والصبح اطلع للعماره بيه وارجع بيه. او تدرين هذا الثوب بيش؟ بلف اشتريته مهم من البالات. لا بلف اخذته من البالات. حبيبتي بعد قلبي هسه الصبح مو تنسين. هو انا اطلع ورا الاذان مال الصبح، انت هم قاعدين من الصبح، نامي من هسه وقاعدين من الصبح. انا ما انام، انام بالسياره من اجي. لا كان من اجي مهبه من العماره لازم انزل بالديوان اجيب لي هدوم، خو ما ارجع اروح للعمليه هم بثوب الماروني. اي خيي من الديوانية ما القى بالكراج الموحد سيارة للعمارة الفجر. عادي هنا من بغداد والقى بلكت الله القى سيارات. اي انا اكمل ان شاء الله بسلامه وارجع للديوانيه حتى الجمعه اغبش، لان عندي عمليه بالمستشفى. شهر المغرب. اي ان شاء الله. يلا حبيبتي بعد قلب الله وياك، الله وياك يا عمري. هلا بيك يا يمه. هذا واحد راسلنا على الواتساب يقول يا ابويا ايش قد يبوسن بيك، شفتين هذا ليش هيك يكتب لي؟ موجودة هنا نار، وين القاها بنات؟ نارو بغداد، قولوا لها زينب هنا. شلون اخابرها؟ خل تخابرنا على الانستغرام، عندها رقمي مال الانستغرام. يا وعدتني تمر علي، شو خلص عمره وما جيت. شوف الحب طالع برقبتي، ما ادري ليش هذا الحب ايش قدين. حط ركسونه، انا ما ابي اجيفه حتى احط ركسونه، ذيك اللي يصير بيها صنمه تحط ركسونه، انا ما مصنمه. احس صديق انك ام علاوي شكرا على الدعم حبايبي، شكرا. هذا اللي لابسته ذهب، يعني هو مبين ترى، مبين برازيل مبين. ثاني شيء اذا ذهب مثل افتخر، يعني ما ماخذه من واحد، افتخر اذا البس ذهب، مو اللي يلبس ذهب احسن من عندي، افتخر اذا البس ذهب. قابل اللي يلبس ذهب احسن من عندي، ما ماخذه من واحد اني، ولا احد عنده شي عندي. اكو احد عنده شي عندي عمي؟ وهاي ليش تصورون بيتكم تودوا لي؟ يعني شنو معناتها؟ حبيب امك ما تقبل من حاجيك. ما تخافون عليه؟ اسوي عملية لرجلي، قلبي مو من ضربوني بالكرك على رجلي، هاي رجلي صار بيها شلون الجراحة هيج هالقد. ايش راح يسوون؟ يفتحونها يوم الجمعة ويطلعون هذا اللي بيها. مو هذا كتني بالكرك، ربدني بالكرك فوق حقه دقة. شايفين هذا من يقول فوق حقه دقة؟ والله انا كتلت ظلم، يعني لا القانون يقبل بيها ولا العشائر يقبل بيها. مرة مطلقة طب علي وربدني بالكرك، بأي حق؟ بأي حق ترضوها؟ رجلي راح اسوي لها عملية بحق ببخت منو؟ يعني ببخت منو انا اسوي عملية لرجلي؟ فوق بيتي، فوق ما ماخذين فلوسي، وفوق ما بايعيني ومقفصين عليك، ربدوني بالكرك واشتكيت وهاي تشوفون. حسبي الله ونعم الوكيل ان شاء الله، حسبي الله ونعم الوكيل. وراكم محكمة عادلة يا رب العالمين، ماكو عادلة، ماكو لا بيها منا ولا منا. ما نعست. سووا تاج النارو، ما عندي حسابها. زينب ترى والعباس. شكرا يا عمري، شكرا يا حبيبتي. بس دقيقة، اكتبوا له على كيف عليكم الله، خلينا نقرا التعاليق هسه غير يوقفين. ثبتوا تعليق زود زين حبيبتي، ما اقدر اثبت. كملي. هاي البنية تقول كملوا العباس شنو؟ كتبوا لي، لا ما اقدر اقول شنو كتبوا لي، لا. زينب حاط. ليش هيك مسمية صفحتك؟ قلبي. ها. تايجر يحضر بالبنات؟ مستحيل مستحيل، يعني هو شنو عنده عداوة وياهن؟ مو قلبي ذني اكو بيهن يغلطن، اكو بيهن يغلطن. ودي لي ودي ودي لي ودي لي والله الحظر مالتها، خل تصور الحظر وتودي لي، تلقط صورة للحظر وخد ودي لي اياها هنا، لان هو بس يكتم ما يحضر. قلبي بس هو بس يكتم. ودي لي صورة الحظر، ودي لي صورة الحظر هس. ماشي قلبي ماشي. نورا حبني والله زينب. هسه شوف حسابها وين نارو. بنات اريدن شاي عليكن الله، ما اعرف انام اليوم، مكاني متغير وجهازي ما بيه شحن، شوفن شحن ماكو. ها بنات سجلن رقمي 07801619548، مغلق هسه راح افتح لكن الخط. 07801619548. حسوني ليش اعوف، ليش اعوف مثلا، ليش قل لي اعطيني السبب حسوني. عندها موعد، يعني هسه انا اذا عندي موعد خايفة منيك، مستحية منيك، على ذمة احد اني مرة حرة نفسي، حريتي الشخصية، عندي موعد وخايفة منيك، شنو هاي العالم؟ راح اروح افتح الشنل الخط. يلا 07801619548. يلا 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 bye bye، راح افتح الشنل الخط. يلا bye bye. سجلتنا، bye bye.